كبدينا وسع عبزي عدي نفاس توقع زي كحكحو قربتنا الناطري دسوعو باللي فطوري عقب مبال عقادي الريفة عطرمتيو كم دمو مقرافة جوما غرا كبرتي كفيفة عقب مبال عقادي الريفة عطرمتيو كم دمو مقرافة جوما غرا كبرتي كفيفة خيدان كيدان أولي خيو كبر حدار حصور تحيس كيو كبر بحلس بين عير كيو لواوات يتحبر نفاحيتو واقع حتياتنا تخبيد حتو صبح لك وحكي كازيتو بالنسبة حلو فيك ذكري واقع حتياتنا تخبيد حتو صبح لك وحكي كازيتو بالنسبة حلو فيك ذكري أبصد رايدون أبصد راخت رايو نمن يزعل للو وشوق جانجير أبكلتي وضقيلو كاب زسمعناين زتسمعنان زقرمو تعزبتات كسمعو حلنا خازقفف بطعمي زقرم زانتا إلا حزنا لكم كريمنا زلنا مدفئي خني برهاكن زبل كلاسيك زخونة مسلا أبوات بقيزي زي حسس عميق ترقمو نولدتات كتستمعرو نعزب لنا هاجر بتا واهيو صدرا كابتات يتفتر نصدرا معقاب مالت هاجر معقاب مالت يكبلو لبامات نسمعو منا كاب معقاب مسسان صدرا بيت نلعلي بهاجراو تصطان هاجراو دحنتن زطمت ጉዳይ ውን የለን ብዛዕባ معقاب صدرا مزراب مالت ብዛዕባ ስነ ህዝቢ ወይ ዲሞግራፊ ጥዑይን አድማዕን ሕብረተሰብ ምፍጣር ናይቲ ህዝቢ ክብርታት ባህሊ ንምዕቃብ ካብ ሕብራዊ ብከላ ባህሊ ክትከላኸለሉ ወይ ውን አፍልጡ ክብ ንምባል ምስራሕ አእምሮ ዘሎ ስምዒታው ብስለት ዘለዎን ሓላፍነት ስምዖ ብቑዕ መራሕን መሪሕነትን የድሊ ኣብዛ ዓመት እዚኣ ዘይሰማዓና ጉድ የለን ንሽሕኳ እቲ ናይ ዕንወት ክብርታት ልዕሊ ርብዒ ዘመን ዝኸደ መስራሓት ዝሓለፈን ብርክት ዝበሉ ድንቂ ጸሓፍትን ምሁራትን በኣግኡ ንህዝቢ ከጠንቅቑን ከጎሳጉስን እንተጸንሑ እቲ ቀደም ብሲነማን ሙዚቃን ቴሌቪዥንን ጥራይ ዝገፍ ዝነበረ ጠቐር ወይ ከዓ ገፈጥ ገበናት ዝርጋንን ምልምማድ ደረቱ ዝሓለፈ ዝሙትን ጭካንን ተንኮልን ብዝመልኦ ናይ ስርቂ ርቀት ገበናትን ቀትለታትን ዓመጻትን ፍትሒ አልቦነትን ከለማሙዱና በብቁሩበ ጸኒሖም እዮም ስድራ ቤታት ዲያስፖራ ብብዝሒ ክበታተኑ ንሰምዕን ንዕዘብና ኣለና ኣብ ኤውሮጳ ኣሜሪካ ካልኦት ሃገራት ምብራቕን ብዙሓት ስድራ ቤታት ክብተኑ ደርጋ ኣብ ኤውሮጳ ብፍላይ ገለገለ ትካላት ናይ ጉዳያት ስድራ ቤታት ዝካተላን ዝብተኑ ስድራ ሪጋ ዝጽበዩን ቆልዑ መንጢሎም ናብ ካልኦት ቆልዑ ዝጽበዩ ስድሮኦም ኣርሒቆም ናብቶም ቆልዑ በአዶፕሽን ከዕብዩ ሪጋ ዝሓዙ ውልቀ ሰባት ከም ኣቕሓ ክዕደሉ ኢኻ ትዕዘብ ሎሚ ተፋቲሓ ተፋቲሑ ሰጊጋቶ ገፊዓቶ ገፊዕዋ ቆልዓ ዓሚፁ ሽማዲኣ ንጓላ ተጓሲሱ ቀቲልዋ ቀቲላቶ ዝብሉ ዜናታት ክንሰምዕ ልሙድ ኮይኑሎ እቲ ሕጂ ነዘን ትወል دما بزعبا زقرم زانتاي تحج حزنا لكم كريمنا زنا صنيحنا كنملسكم من دحر زحص مساغري سناي مكتتن كند خيدان كيدان ابلي خيو كبر حدار حصور تحيس كيو كبر بحلس بين عير كيو لواوات يتحبر نفاحيتو وقع حياتنا تخبيد حتو صبح اللوك وحكي كازيتو بالنسبة لي حلو فيك ذكري وقع حياتنا تخبيد حتو صبح اللوك وحكي كازيتو بالنسبة لي حلو فيك ذكري بتر سيطان حسوم مواصية صبح اللوك زي كفل واغو قدفيو زلا سرح زارتي صباح الله زيتوك حليتي
قدفيو زلا سرح زارتي صباحنا زيتوقع ليتي بتر سيطان ثم قاسو صباحنا زي كفل واقو مبقس صحفي أبز حلف سمن أب BBC كاب زوز كلت صحفات مركز جيرة أبز خريز مصوني زانتا كألوكم مريز أزلو أبوي بتدقاقامي مس عمس إني كلت شحن حمش بيتسب الناتات أما عبيلة أب شحن جعتمي سبعان 4 عمت المرس سدرابيت نايزا جين حيس كاب لندن ناب أستراليا قعيزا أبتوانتي جيني قوال 4 عمت كوا أنت نبرت أبو أغنى نزا حسان قوالو جينا قوال 4 عمت كلا أتحيزو عمي سوان بتدقاقامي دما كقاسسان كعمسان جينا عشان عدمي أفت إمو زي دلدل أكالاتان كتصورو بزي تخللو أقباب قفعن كأنزان كتساقن كلا اتي أبو آقنا نتي دمسي سقايا كابدغ نبدغ يستمع رو خمز نبرن اتزخف اج كاني أدما بزعبا تيز ورداز نبرا زخون عمس يكون قفعي نزخون ما نم نخي ولا ندي أخي ترفن نخي تحبل بفرحن برعدن يشغر را خمز نبرا زقلتي إذن ريتشارد هينس تبعها أرمين ولادي دحريتي فتح مسبع البيتو زكايديو قالوا ناس إنت الرغيبة اتي زوردا زنبر قفعن عمسن تسعمي ما تحالفو زنبر بسنكي بفرحن متنكأن يبقى نتقفعن عمسن أبقى نديئة كتكافلة مسفتنت أديئة ختصورو زي تقل سميعي تحديروا دحرز دما نابوليس كيدا ازدو قداي كمرمر غيرا اتي قداي نبوليس ون نخأمنو سلزس دممون زقرمون نتيجكان ولادي مرمرا مسكايدلو نتحقي تأمينو ترايزي خونس بزز قبروز نبرز تفلالي عنك أزحاز قفعتات نا 4-5 عمتات كم بزتفرد اتي صحوف ناي BBC بتصمق يقالع ازي مالد دما اب تاريخ نايتا قوال 4 عمت كلا تقفع عن تعمس بباء تعمس نبرز قوال كساع كندي عبي زخونة جبنات قبل علي أي فتم كم نرى بتنتانة يجلس أبزي بزح كونتي تكنيكال ترمس ناي personality بزح personality أما عبيلا زبل مسؤول تعاصرة بالسايكولوجي زجلس انتلو أبز زعبا أزيو زجد سناجن ببزحي أبحاب الشاون دقي عندما تويكا قلعو سريق أمزع مصويون بوبن زعمز أخي ترفه نسمعنا أبزي أوروبا دياسبورا هنا ولا بإثيوبيا إرتراي هنا بتجراي ببزحي زي بوبن زعمز أهز أونتي النابز حين زخرا زلوا زد ما حد خابتي أشياء اللي حطوا يجبروا سلمنتاي يزيد لنا بزح جزء من حجب فيلم بدرامات يرأني ريون عملت أبجريختي أديبكس ريكس بهالن تا إلكترا كومبلكس بهالن كابز 5 عينت درايف ويا بيولوجيكال درايف كون خل تخون يكون كجبر زخل دفئتات كمزولو فدينا تن عديتات ندك أن ولا خاو بوقتهم كي ترفع كحلو أمن كعقب أم زجبا كمزولي زخاني نحد صحفي أزخاقيرنا ما ده الصحف زي مثل ببكو لا يبوزحات أب إيرترا إثيوبيا دياسبورا كانن هتساون تقول عد بسبعة دين وي بوش ما الدين زعمتان اتنا ديتا دما غودن خي قالع كبلا نولادن حصانن غفعن عمصن عبيطن شفافينن زنبرا كم زلوا ببزحي سلا زتعزمنان زي زخاخرنا نينا نصحف كندالو تغدينا كذكر تغدينا مالتي بفلاي حنت سماك قلصا زيد الحجي حنتي قال 10 شوعه ململ صبقت قال انا قال 6 عامتن كلخو سبعي ادي عميس اني تغاسي سني حدا غزي زي كونه بزح غزي شعوي فلطني نبرن حقوي كغبط متدغام قنزات تمحصني كسمع عن مجمره اما حبصني زكونه كبيد مغداتي كم زوردني مس غبوسكو يترديني نعاي از كل غفعي كوردنين كله اديا بديلاتني وشمعا نخي بحق نخي حتى نخي رحقان كتبل از كل جبن عمص قبل علي تفصيم من كله ما نمسب زعبات عمص كينغر تفرحنن ترعدن نيرا نعاي كنتنا هيصان سنتي تزوخين دقسو زنبركو اتقانزا كم تروما خوينو ددحري الناس عبكسقين مسجمرن نو حجه ابز ادمز مس بصحو كل تقفعي كرعينن كسالن جميل كاوني لو كازخون السب ولا سب اي زبحال كري كله يصل كتبل اعليلاتني ابوي تبل نسا ابوي يزخلو زلو ابوي تزهلو نيرو زخلو زوردن قفعتات اي محلبن نغن
أبي الله أبوي لك حتى خلوا خنزة أدي كسع كندي ጨካንን አርሜን ሙኻናመት ጉዳይ መታን ከቃልሕ ንነዊ ዓመታት አቦይ አበይ ከም ዝነብር ውን ተሓባ አለይ ኔራ አነ ድማ ብጭንቀት አቦይ እንተ ዝህሉ ከምዛ ዓይነት ግፍዒ አይምወረደን እናበልኩ ከስተማስልን ከሳቀን ብስነ ልቦና ባንማና ተቃዕኹ መጽየ ስለዚህ ነደይ ከም ሓንቲ ጨካንን ራራ ዘይብላን ጽልአን ክሪያ ዘይደልን ኣብ ህይወተይ ዘባላሽወተ ነገር ካ ዓቢ ስለዝኾነ በቀሊሉ ስለዘይረየ እምበር ዝኾነት ኣዲኡ ዘፍቅር ውሉዳት ህፃናት ክርኢ ከለኹ ይቐኒየ ግን እቲ ዝወረደኒ በሰላኻ ድድሕረይ እናሰዓበ ስለዝዋጋኣኒ ሕልናይ ኣይቀሰነንን ክትብል ይዕሊላትኒ ብዙሓት ህፃናት ገና ካብ 4 ካብ 6 ካብ 7 ዓመት እናሃለዋ ብሰብኣይ ኣዲአን ወይ ሹማ ኣዲአን ዝዕመፃ ብብዝሒ እናበዝሓ ይኸዳለዋ ወላ ምስ ጎበዛውን ዘይ ስንኻ ሕፃ ቆርጥመሉ ብዛ ዓይነቱ ንሕስያ ብዘይብሉ ብሰብኣይ ኣዲአን ግፍዒ ዝወርደን ብሃንደበት ጋሰስወን ዝዕምፅወን ከም ዘለው ብብዝሒ ንንብብን ንሰምዕን ኢና ጠንቅታት ዝኸሉ ፍሉጥ ዓመፃት ወይ ምብታን ስራቤታት ጭካኒኡ ድኽነት ስእነት ጽጋብ ስስዐ ካልኦት ዓበይቲ ናይ በለፅን ረቋሕታት ክህሉ ዝኽእሉ እንትኾኑ እቲ ሓቂ ግና እቲ ኣብ ኣሜሪካ ስድራቤታትን ክብርታትን ኣብ ምዕናው ዓብይ ናይ ምብካል ስራሕ ዝሰርሐ ናይ ሆሊውድን ናይ ሲኔማን ሙዚቃ ኢንዳስትሪ ሎሚ ማሕበራዊ ሜድያ ተወሲኽዎ እቲ ስድራ ብዝተፈላለየ ሕብራዊ ናይ ክብርታት ባህሊ ዝዓኑ ዘሎ ዲጂታል ዝኾኑ ኣመንዝራታትን ነውርታትን ኣውራ ድማ ጠገለ ዘይብሉ ናይ ሞራል ውድቀታትን ናይ ዝሙት ጥልመት ምክድዳዕ ረቂቕ ገበናት ናይ ስርቅን ምትላልን ካልእን ተደሚሮ ኣብቲ ንውር ፍትሕ ሓሊፉ ብዘስደምም ጭካኔታት ኣብ ምቕታልን ምቅትታልን በፂሑ ይርከብ እተን ኣብ ቲክቶክ ተዓኒደን ዝውዕላ ጽባሕ ንግሆ ደቅና ምስ ዓበዩ እንታይ ክብሎናዮም እንታይ ዓይነት ስነ ልቦናዊ ሓደጋ ኢና ነቐምጠሎም ብግዜ ዝኸፈል ዋጋ ንሰርሖ ዘለና ዝብል ንሕልናን ዝኹርክሕን ኣይመስላን ደቀይ ብኣይ ካፉን ክወረዱን ዝብል ሕልና ዘይብሉ ዕንደራታትን ጽባሕ ንግሆውን እዚኦም ሰባት እዚኣቶም ብዛዕባ ናይ ኣዲአን ናይ ኣቦኦም ታሪክ ምስ ፈለጡ ነፍሶም ክቆትሉን ሰልፊ ኢሜጅ ናቶም ከዓ ውዱቕ ኮይኑ ኣብቲ ሕብረተሰብ ንጹጋት ኮይኖም ብስነ ልቦናውን ነውፅታትን ናይ ጭንቀታትን ህይወት ክሕልፉ ክግደዱ እዮም ነውራማት ዋሎታት ንዕዘብ ኣለና ሕሉፍ ሓሊፎን ጥራሕ ነፍሰንን ሓውሲ ጥራየን ዝቃልዓን ናይ ኤሮቲክ ዝኾነ ስሕበት ናይ ኣካላትን ተጠቂመን ከስደዓን ከስልላን ዝፍትና ክፈጥራን ክዘላን ክሃላን ንዕዘብ ኣለና እቲ ናይ ኤርትራ ናይ ፊልም ኢንዱስትሪ ውን ናቱ ግደውን ኣዕናው ተረኡ ብቐሊሉ ዝግመታት ይኮን ኣይኮነን እቲ ዝበዝሐ ፍርያት ናይ ምዕራብ ክብርታት ከም ዘለዎ ብምውራስ ነተን ደቂ ኣንስትዮ ከም ናይ ሴክስ ኣቕሓ ወይ ውን ናይ ሸቀጣ ሸቀጥ ገይሮም ኣብ ገጸ ባህሪ ስለዝሃንፅወን እቲ ቋንቋን ከይተረፈ ንኽንደይ ደቂ ኣንስትዮ ብዘሕፍር ቅምፅምፅን ልቕመፅመፅን ትርጉም ዘይብሉ ባዶ ቃላት ዝተሰከመ ቆይቆታትን ብምቕራብ ኣብ ብከላ ደቂ ኣንስትዮ ዓብይ ተራ ተፃዊቶም እዮም እዚ ዋላ ነቲ ብዕሉግ ናይ ቪድዮ ክሊፕ ውን ዘጠቃልል እዩ እዚ ምስቲ ኣብ ውሽጥን ኣብ ደገን በብእዋኑ ክኽሰት ፀንሐ ሞራላዊ ውድቀት ወይ ከዓ ሞራል ዲከይ ኩሉ እቲ ዘይንውር ዝበሃል ከም ንውር ጌርካ ክትላመሎ ዝተኸደ ርሕቀት ነዊሕ እዩ ስለዚ ድማ ኣብዚ ሜዳ እዚ ብዙሕ ስራሕ የድልሎ ብዙሕ ስራሕ የድልየና ኣሎ ሼር ንበሎ ወዳሓንኩም South Africa's child rape epidemic revealed in DA statistics. The Democratic Alliance, DA, has sounded the alarm over South Africa's escalating child rape crisis, presenting data that lays bare the grim reality faced by the country's youth. In a startling exposition, the DA uncovered that, in the past 6 financial years, there have been over 106,000 reported cases of child rape, accompanied by 22,000 instances of sexual assault against children, signaling a profound collapse in societal safeguards. This distressing trend has not gone unnoticed by the party, which is proactively seeking an extra-parliamentary strategy to avert this looming disaster. The DA's resolve is set to culminate in a written call for an urgent consultative assembly involving the parliamentary portfolio committees on police, social development, and justice. The aim is to concoct a formidable and cohesive action plan, confronting the rampant perpetration of sexual violence, which constituted a staggering 38.3% of all crimes against children in the 2022-2023 period.
A closer look at the numbers lays out an even grimmer picture. Almost 1,472 reports of child rape every month for the past 6 years, averaging roughly 48 cases daily. Reports of child sexual assaults also paint a heart-crowing image with an average of 316 incidents monthly, or roughly 10 a day. The scourge has not spared the sanctity of educational institutions either, with at least 91 cases of child rape recorded in the scholastic heartland between April and June 2024 alone. In addition to the sexual offenses, other violent crimes against children like attempted murder and GBH, grievous bodily harm, are on the rise. In just one province, the Eastern Cape, nearly 46% of reported crimes against children in the 2022-2023 fiscal year were rapes. Moreover, an overwhelming majority, 90.1% of these sexual violence victims are girls, highlighting an urgent need to buttress girl-child protection mechanisms. The DA's disclosures also put a spotlight on the criminal justice system's shortcomings, with the rate of arrests, trials, and convictions for these heinous offenses mismatched to the reporting rate. To illustrate, while there were 1,808 reported rapes of children in 2022-2023, only 10 of 435 arrests materialized, and in even fewer, 471 cases made it to trial under the National Prosecuting Authority, NPA. These stark disparities underscore not just a failure in stemming the tide of sexual violence, but also a systemic breakdown in achieving justice for those already victimized. With only a fraction over 1,700 child rape cases and less than 800 sexual assault cases reaching trial over the last 4 years, the calls for urgency are deafening. The DA holds its position firm, demanding immediate structural reforms, whilst advocating for tightened safeguarding measures, heightened accountability, and swift justice for the young victims. The party's commitment is to ensure these distressing figures are not mere statistics, but a catalyst for transformative change and enhanced protection for South Africa's children. Thank you for choosing Satori News. بتر سيطان حسوم مقواسية صباح حلو يكفل واقو بتر سيطان حسوم مقواسية صباح حلو يكفل واقو واهم معبل كبدينا قوسعه أبزي عدي نفاس توقعي زي كحكحو قربتنا الناطري بصوحو باللي أدمري عقم بال أبعد الريفة عطر متيو كم نمو مشرفة سوما غيرا هيوتي قفيفة عقم بال أبعد الريفة عطر متيو كم نمو مشرفة سوما غيرا كبرتي قفيفة أبسد رايدون أبسد راخي ترايو نمن يزعب يلو وشوف دانير أبزبان كبقلو كند خيدان كيدان أبلي خيو كبر حدار حصور تحيس كيو كبور بحلس بين عير كيو لواواتيت حبر نباحيتو وقا حقياتنا تخبي تحتو صباح اللوك وحكي حكازيتو بالنسبة لي حلوف كذاكري وقا حقياتنا تخبي تحتو صباح اللوك وحكي حكازيتو بالنسبة لي حلوف كذاكري بتر سيطان حسوم مقواسية